السلام عليكم. دونك بالنسبة للتمرين الثاني، دونك كان عندنا تفاعل احتراق CO مع الأكسجين باش يعطينا لو CO2. دونك في الواقع ولا في الاندستري صناعيا يعني، دونك هذا الاحتراق يتم فيما يسمى بان برولور. دونك ان برولور، دونك هذا تلقى الشيما تاعها هكا. دونك عندنا دخول تاع CO وهنا دخول تاع الهواء. يعني في الاندستري ما غاديش نانجيكتو الاكسجين هكا بيور. دونك حنا باش نتحصلوا على الاكسجين بيور يعني فيها مصاريف، يعني الاكسجين ما نصيبوش هكا ليبر. دونك حنا اللي نفصلوا هذاك الاكسجين. دونك باش نجيبوا الاكسجين بيور دونك يكلفنا يعني. لماذا لا نستعمل مباشرة الهواء وهو الواقع. دونك هذا الهواء دونك يدخل السيرو مع الهواء، دونك يتم الاحتراق هنايا ويتحصلوا على برودوي اللي هما CO2 ولا بقى الأكسجين طبعا، يعني الهواء يعني، وعندنا ليبيراسيون تاع الحرارة. الوغ هنايا الأكسجين ماشي يدخل وحده، يدخل معاه الN2. يعني الهواء فيه عناصر أغلبهم هما الN2 والأو2، الأزوت والنيتروجين والأكسجين. الأزوت تقريبا 78%، والأكسجين تقريبا 21%. صح. السؤال، هل لما نجي نحسب هذاك الانتجرال اللي حسبناه اللي درتو الانتجرال دلتا سي بي دي تي ندخلو ناخذ بها الاعتبار تاع الان دو تاع النيتروجين، نعم او لا؟ السؤال هل يدخل ام لا؟ هنا الجواب هو نعم. لماذا؟ لأن الأصل في هذاك الانتجرال هو هذا. هنا إذا كنا في الرياكتور أوفر هنا عندنا لي دي بي، أما إذا كنا في الرياكتور فيرمي عندنا نومبر دو مول. صح. دونك احنا مثلا ندو هذا تاع لي دي بي. بما أن كاين لي دي بي هنايا، دونك غادي ندو باين بلي غادي هذاك الان دو غادي يدخل. لأن علاه؟ لأن الان دو فاني عنده كاباسيتي كالوريفيك وعندها. صح. علاش الكوفيسيون ستوكيومتريك؟ تو سامبلومون مثلا احنا باش نفهموا داك التمرين كونسيديرينا كوم رياكتور اوفر فيرمي، ونفس الهضره بالنسبه للاوفر. يعني هنا يعني واش معنات هذا الكوفيسيون ستوكيومتريك اللي داوه مثلا دا من اجل 1 مول، يعني نومبر دو مول 1 زائد نومبر دو مول تاع الاو 2 ان دومي زائد ولا ناقص نومبر دو مول تاع العكس، يعني هذا بالبليس وهذا بالمو. يعني يعني الواحد مول تاع CO2 ناقص هذا ناقص تاع هذا. الان دو لو كان نخدمو بالكوفيسيون ستوكيومتريك، الكوفيسيون ستوكيومتريك تاع الان دو زيرو. بصح لو كان تخدم بالنومبر دو مول غادي مثلا يكون كاين عنده النومبر دو مول تاعه بدائيا ولا نهائيا، في النهاية ولا في البداية. كذلك هنايا يكون كاين في الدي بي، يعني هنايا كاين دي بي في الدخول وكاين في الخروج. دونك حنايا بالنسبه لليكواسيون من نكونوا في الاوفر دونك لي بورون تاع لي زانتيغرال عندنا من تي 0 ل تي اس، وعندنا من تي 0 ل تي او. دونك نصحوا اذا كان فيه لوبس ولا. الوغ تي هنايا لو كان نجو هنا صاي كملنا مع هذا، مانيش نهضروا على هذا، دونك نهضروا هنا. دونك الا كان جينا مثلا هذا هو الرياكتور تاعنا. المهم هذا يعني رسم بسيط جدا غير باش نفهم الطلبه فقط، مانيش ديتاي. فقط هنا داخل الرياكتور، وهنا الفلويد اللي غادي صدير هو اللي سواء يفيش يعني يسخن هذا الفلويد. يعني الا كانت لا رياكسيون هنايا مثلا اندوتيرميك وتحتاج الى حراره، دونك هنا هذا يساعد لرفع درجه الحراره.
اما اذا كان هذا اكزوثيرميك دونك انا الحراره غادي تطلع، دونك لازم لنا نخفضوها. علاش؟ باش نثبتوا هاد لا طومبيراتور باش تقعد ثابته، يعني لازم لنا هذا ايشونجور دو شالور. دونك هنا كاين طومبيراتور دو فلويد اللي هي نفسها طومبيراتور ا لا باغوا. دونك انت حاجه هذا راه اون كونتاكت مع ان فلويد اللي عندها une طومبيراتور. دونك بيان سور لا باغوا اكستيريور راه عندها طومبيراتور تاعها، صح؟ هذا الرياكتور عندها ايبيسور، هذه هذا عندها ايبيسور. الوغ الباغوا الدخلانيه، الباغوا الدخلانيه راه عندها نفس لا طومبيراتور تاع الداخل. صاي مفهوم؟ على هذيك درنا احنا من نديرو هذيك او فوا اس، نديرو القانون يقول لك او فوا اس فوا تي فلويد موان تي، يعني الطومبيراتور الداخليه. علاش دار تي؟ هذه تي هي نفسها باسكو هو هنا ترونسفير دو شالور وكاين ليبيسار هنايا. دونك كاين ترونسفير دو شالور بين تي اف هذه ولا تي باغوا، عند الباغوا هنايا اللي نفسها تي اف ناقص تي، وهذيك التي اللي راهي هنايا هي نفسها التي في لا سورتي، تي ا لا سورتي. حنا نرمزو لها هنا تي ولا تي اونت بارونتيز تي، ولكن هي ما غاديش تغير بداية الزمن يعني، باسكو الرياكتور في هذا مثلا سي اس تي ار مثلا، دونك لا طومبيراتور هنايا غادي تقعد ثابته. شنو هو السبب؟ السبب حنا مثبتينها بهذا لي شونجي دو شالور. الهدف هو الثبات على هذيك لا طومبيراتور. دونك ما نخلوش لا كان اكزوثيرميك ديغاجمون شالور ديغاجمون شالور ديغاجمون شالور. دونك هنايا غادي يعني يكون لا رياكسيون ما تمشيش نيشان، وكذلك اثار سلبيه على الرياكتور وعلى سكي تو سكي اون كونتاكت مع الرياكتور. ممكن حتى توصل حتى انفجار ولا طومبيراتور يعني كي ترتفع، يعني هذا ممكن يتحول لحالة غازية ولا بريسيون تطلع يعني يعني ماشي يعني لعب يعني، هذا ليس باللعب يعني. هنايا فيها خسائر مادية كبيرة إذا كان صرات الانفجار الإكسبلوزيون، فيها خسائر بشرية، فيها خسائر من ناحية البيئة، فيها خسائر يعني سيتي ما يسمى بالكارثة، توقع كارثة. لذلك لازم لنا نتحكموا في البروسيدي تاعنا في هذه الحالة اللي هو المفاعل الكيميائي، يعني الرياكتور شيميك. هذا رياكتور شيميك، اون بارل دو رياكتور شيميك فقط، صح؟ الدراسة تاعنا كاع تتعلق ب لو رياكتور شيميك هوموجين في هذا دونك فهمنا باللي تي اف هي تي بي، وهذيك تي هي التي اس. دونك هذا يعني ان شاء الله نكون وضحت هكا يعني الاخرين كاش لبس ولا هذا بخصوص الطلبة تاعنا. دونك شكرا والسلام عليكم.